غسي لإحساسي نغم رايتي أغلى علم. نهنئ الوطن، نهنئ قادتنا، ونجدد عهد الولاء والسمع والطاعة لخادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله، وولي عهده الأمير الأمير محمد حفظه الله. ونهنئ أنفسنا على هذا الوطن، ونبارك لأنفسنا ولكل مقيم أيضا على هذا الوطن، ونتمنى لهذا الوطن كل تقدم وازدهار إن شاء الله. أنا نزلت ألبوم في العيد جديد، حغني منه الليلة إن شاء الله مجموعة، وعندي الليلة حغني أغنيتين وطنية، أغنية بعنوان أغلى علم كلمات دكتور علام والحاني، وأغنية أول رقم كلمات شافية زامكا والحاني، وإن شاء الله تنال استحسان الناس وإعجابهم. شفت الوهم كيف أخذلك والأي حالة وصلك، شفت الوهم كيف أخذلك والأي حالة وصلك، ما قلت لك يا قلبي لا يا قلبي لا، لا تحب حاجة ما هي لك. هذه الحقيقة يعني هي فكرة من هيئة الترفيه على رأسها معالي المستشار تركي آل الشيخ، وبدعم طبعا من روتانا أخويا أبو فواز، لدعم كل المواهب الموجودة وظهورها في اليوم الوطني أو في موسم الرياض القادم أو موسم جدة، وهي خطوة جيدة وهي فنانة جيدة وتستاهل الدعم اللي حصلت عليه، وأتمنى لها التوفيق إن شاء الله. طبعا يعني ما أخبي عليك، رهبة المسرح كانت موجودة، وكنت مرتبكة في أول ظهور لي على المسرح، لكن يوم شفت تفاعل الجماهير بعد ما غنيت هي بس، خلاص صار عندي شوي الحاجز انكسر على ما يقولون. والحمد لله كانت حفلة جدا رائعة، جدا جدا، وبالذات يعني بوجودي مع الفنان عبادي الجوهر وغنائي معه مقامة فنية مثله، يعني شرف عظيم وكبير لي. عشقتك قبل ما وشفتك صرت كل حيل، أبي رمشك يغطيني وبيك أقرب من أنفاسي. عشقتك قبل ما أشوفك وشفتك صرت كل حلم، أبي رمشي يغطيني وبيك أقرب من أنفاسي. يهمك تعرفي إنك قتلتي في سنين الهم، قتلني ضحكك وجدك، قتلني لينك القاسي. عيونك عيونك وليلي أطول من اليم. كثير كثير مبسوطة وكثير سعيدة، أولا لأن مثل ما قلت لك اليوم الوطني، واقفة على المسرح في اليوم الوطني السعودي ومسرح سعودي، شعور رائع ما يوصف، و شيء يشجعني اني اكون افضل واقدم الافضل للجمهور باذن الله. اصداء جميله واغنيه جميله من كلمات الشاعر خالد المريخي والحان مشعل العروج، اغنيه رائعه انا حابتها كثير، وكثير من الجماهير حبوها الصدق. وترجع لبعذر ثاني، بعدها تروح وتنساني، وترجع لبعذر ثاني تسألني عن أخباري وش أخباري.